نكاس. نولي لنقطة مهمة، الناس اللي ما عندهمش الكوارط وراهم حراقة وراهم يقولوا لكم ما تقدروش تعاقدوا مع وحدة عندها ناسيوناليتي فرونسيز كو سا سوا فرونسيز دو سوش يعني أصلا فرنسية أو جزائرية، ما كان حتى قانون يمنعكم. ثانيا ما كان حتى قانون نسي اللي يقول باللي راح يكسبيلسيو الحراقة بور سامبل غيزون. يا ناس باش القانون هذا يطبق لازم دابور يتناقش، عندك برنامج هاني قلتها لكم ديك خطر الصيف، برنامج ان بروجي دو لوا، برنامج قانون يطرح على البرلمان بغرفته الأولى والثانية، يناقش، ثم بعد ذلك يرفدوا يديهم او ما يرفدوش يديهم كما هنا في الجزائر. غير نقول وي برك انا هدرت مع مسؤولين فرنسيين، منهم وزير الداخليه جيرار كولوني نعرفو بيرسونيلمون، منهم دي ديبيتي فرونسي، الديبيتي تاعنا تاع اليوم مسيو جون لوي توران، لو ديبيتي دو لوغان. المهم حنا قالوا لنا باللي 70% من البرلمانيين تاع فرنسا ما راحيش يفوتيو هذا القانون تاع ليكسبيلسيون تاع الحراقه ولا ما يقدروش يعقدوا. هذا راديو تروطوار راهم يمولوا فيه جماعه، فهمتوه؟ هذه النقطة الأولى. سما انتم الحراقين روح عاقد على روحك، واللي ما عندوش باسبور يروح القنصلية بالتي هي أحسن. قال السلام عليكم خويا أنا راح نعقد، هم رايحين يديروا لي كوارطي، أعطيني جواز سفر. عطالك بالعقلية حق دستوري وحقك الرئيس الجمهورية عطالك في الدستور، اللهم بارك. ما عطاهالكش خويا دوموندي لا سيكوريتي يحبط لك القنصل، والقنصل يحبط، ما كاينش هذيك ما يحبطش، يحبط، فهمت؟ هذا تاع لي سون بابي. المشكل الثاني تاع الناس اللي راني نقول لهم يا جماعه ما تحطوش الكوارط قبل من 5 سنين. واحد تقول لي لو كان عندي بروميس دومبوش، يا ماشي عندك بروميس دومبوش، شري باطي ما كتبيه على اسمك، طونك ما عندكش الفيزا دي دانستالاسيون. سيتادير كي يحب واحد يشري حاجه يدير كوميرسون لازم يجيب فيزا دي، ولا لازم له 5 سنين كي يكون حراك 5 سنين سور تيريتوار فرونسي باش يريقل اموره. ما كان لا تقولوا لي القانون تاع 3 سنين، ما كان والو، ما كان حتى قانون يا خوتي. انا ماذا بيا يا ربي يا ربي ان شاء الله يعميهم هذا السلطه الفرنسيه ويخرجوا لنا قانون اللي يسوي الوضعيه تاع الناس. ولا كاين حل واحد يا ربي، بيسكو بوتفليقه انت راك رئيس الجمهوريه، يلا شاكا بلون قال خويا ماكرون انا عندي الانتخابات الرئيسيه، سوي لي الوضعيه تاع كل الناس اللي راهم سون بابي، واروح نعطيك شاكا بلون ولا اعطيه تيو تاع بترول ولا ما يخلص لا فاكتور، باسكو واحد الوقت ما كانوش يخلصوا لا فاكتور، كانوا يهضروا على لا بريزون شارج لي زالجيريان ما يخلصوهاش، وهما عندهم فاكتور تاع البترول الي روتور ما خلصوهاش من الجزائر. زيد لحقنا للناس اللي زايدين في 62 افون في 62 ولا ابري. هذو الناس راني فهمتكم، ابعتوا un extrait de naissance, copie intégrale, en français, moins de 3 mois, valable à l'étranger, le Nantes, la Maison Blanche, عندكم l'adresse, وديروا فيها طلب une lettre où vous mettez la mise à jour de mon état civil. Je viens solliciter votre bienveillance, veuillez faire la transcription de mon acte d'acte de naissance. إذا لقاوكم مسجلين في الدفتر الأوروبي، باسكو فرنسا كي خرجت هيدات واحد لي روجيستر اللي كانوا زايدين في فرنسا يماركيتهم، إذا راكم مسجلين في لي روجيستر اللهم بارك هاي تجيكم la copie intégrale de Nantes, et après vous approchez du consulat de France dans n'importe quel département en Algérie. وإلا ما راكمش مسجلين راهم يقول لكم بلي ما راكمش مسجلين. اما فيما يخص الناس لي زونسيان كومباتون، رانا قلنا لكم يا جماعه الخير اللي عنده كارطه تاع لي زونسيان كومباتون يبعثها، اللي عنده اوراق باللي خدم مع فرنسا يبعثهم 30 رو شاتو دي رونتي، لي زادريس موجودين توت فاسون. وما كان لا لافوكا ياكلكم دراهمكم، ابعثوا ليهم لا راكم مسجلين في نونت اون طونك فرونسي راهم يجاوبوكم. لا غريفيير elle va vous répondre. إذا عندكم الدروا أو طونك أونسيان كومباتون راهم يجاوب. هذيك تاع لافوكا واش يدير لك؟ لافوكا يدور يدير لك دراهمك ومن بعد يقول لك ما كان والو. صح ولا ماشي صح؟ جاوبوني والله غير لا ماجوريتي 70% غير لي زافوكا كيديروا لكم دراهمكم كيما الحراقه. تقولوا ما تحطش الدوسي يجي الكي اف لوبليغاسيون دو كيتي التيريتوار فرونسي، بعد يقول لك صوفيا واش ندير؟ واش دير؟ تروح عند لافوكا تعطيه 1200 اورو يعطيك ورقه تمشي بها باش كي يحكموك ما يكسبيرسيوش، ومن بعد ما تحط حتى الدوسي لازم تستنى عام ونهار. اللي عندهم الكي تي اف لازم تستنى عام ونهار ومن بعد تحط انا الدوسي. فيما يخص الناس اللي زايدين ولادهم هنا جاو حراقين ولادهم زادوا هنا ولا جابوهم كي كانوا صغار مينور موان دو 10 ans،
لازم لهم كي يطفلوا 5 ans sur le territoire français يحطوا دوسي في بريفي فاميليال. تسمى ولادكم يديروا لكم تكونوا يقراو 5 سنين ابري، 5 سنين وشي يديروا لكم الاوراق، لكن كونديسيون لازم كل شهر ولا كل 3 شهور تدوهم للطبيب. لازم توجور لي بروف تدوهم للطبيب، لازم يكون عندكم لي بروف بوندون 5 ans، وهو الحل الوحيد هو الطبيب تو لي 3 موا، لازم 4 بروف في العام. ونولي للناس ثاني الحراقه اللي دخلوا، مانيش نشجع فيكم نقول لكم اروحوا على في الفلوكه، ولا انا مانيش حاب ندي ذنوب يا ربي يغفر لي. انا ماذا بيا تحرقوا بالفيزا، انا ماذا بيا اللي عنده مستقبل اللي ما خرجتش عليه الجزائر او واحد ما يقدر يحس واش انا نحس. ما نقدرش نقول لك انا ما تجيش كما قالوا الجماعه روحي عيشي في الجزائر. انا عشت في سوق غزنان نورمال، كنت نجري ورا الكاميوات ندور طاك نلعب بانو. الحمد لله عشت في الجزائر. الله غالب، يما وبابا طلقوا، يما تزوجت بقاوري كي كنا صغار، جات لفرنسا كي ما خلاناش بابا نروحو كبرنا رحنا لفرنسا نديرو ريسيبيسي. قال لك بزاف دي فرونسي دوبي 1976. بون الله ربي يفتح على كل الناس. الناس الحراقه كي يجوا اول حاجه ديروها يا جماعه روحوا للطبيب باش تجيبوا بروفا نافيغيو. هذا ما كان. زيد واش هو الموضوع واحد اخر، الحراقه طك طك طك. لا الناس راهم يقولوا لي مدام عندي بوش، انا متزوجه براجلي ولا عندي مرتي وهو عنده ريزيدونس ويحوس يدير لها كوارد. نو لازم لك روغروبمون فامي. دوك نقول لك واش دير. الناس اللي جاو تزوجوا مع واحد من ريزيدونس مرا ولا راجل لازم لها روغروبمون فامي. ما تحبيش تهبطي للبلاد باش تستناي، واش ديري؟ ديروا لا دوموند تاع روغروبمون فامي مرا ولا راجل، كي يوصل قريب الوقت باش تحطوا باش كي يقرب الوقت باش تروح تجيب الفيزا دو روغروبمون، سيتادير تجيه الورقه للدار يقولوا له فوالا اون اكسبتي فوتر روغروبمون فامي. لازم تقول للمراه ولا للراجل يهبط يجيب الفيزا، تبقى له سمانه يروح يجيب الفيزا دو روغروبمون ويجي. باسكو من المستحيلات العشره اللي متزوج بالمراه ولا بالراجل متزوجه اللي عنده ريزيدونس يعطوكم كوارت، الا اذا قعدتوا بلوس دو 5 ولا زاد عندكم طفل. هذا حل، هذا لا نقاش ولا جدال فيه. لي زيتيديون الله غالب واش راح نقول لكم، اللي يحب يدير شونجمون دو ستاتيو سا ديبون لي كريتير. وتبدلوا بزاف من معاهده ايفيون، على بالكم باللي فات عليها الحال. مانيش عارف ولاو لي زالجيريان لي زيتيديون ما عندهمش دروا يخدموا. اما الناس اللي راهي تسقسي فيا يا جماعه سامحوني لوجه الله، لوجه الله سامحوني، ما نقدرش نجاوب تو الموند. راني كيما نقول لك درجه بدرجه، ونقول لكم باش راني نبدا. راني نبدا بلي دوسي الناس اللي مرض، اللي واحد في الكرسي، واحد عنده اوبيراسيون محلوله، وماشي واحد يجي يقول لي مدام لازم تخرجيني من البلاد هذه ولازم لي فيزا. او انا مانيش متزوجه بماكرون. انا وكان بدي انايا يعني قلت لكم ديك خطره هذا راح ندير نداء. انت ويحيى انت على بالك بلي الناس يكرهوك، على الاقل دير جيست في حياتك، على الاقل دير جيست في حياتك. عاون ولادك ولادنا، سما ما تخليهمش يحرقوا في الفلوكه. وما عطيلهم بابور. يا اخي قلت لكم انا دوك نحكم هذاك رشيد نكاز ندير له كوتشيفال نحكمو من شعر ونحطو على الدخله تاع البور تاع مارسيل مع 4 كاير الله يبارك، واحد من الشرق واحد من الغرب واحد من الشمال والجنوب، ونعطوه تويو وقعد هنا بابور اللي يلحق. هيا تاك تاك ابارتمون سكنه ابارتمون ريستوراسيون ونلقاو لبط الحلال. وانت سوي يحيى نقص شويه باسكو رانا كرهنا وحنا على بالنا بلي راك رايح، على بالنا بلي راك رايح واللي راه جاي ما نعرفوش. نداء واحد اخر يا جماعه، وما تسمعوش لهذا البغال تاع نكاز ولا الناس اللي راهم يديروا في النميمه ويحوسوا ينوضوها. دوك نقول لكم على انا مانيش ضد باش الناس راهم تقولوا خلي تنوض باش تسقم، يوم ما كاش منها. راهي كي تنوض في الجزائر وتتخلط نولوا كي ليبيا وتونس، سيرتو كي ليبيا. على بالكم في من تطفر فينا حنا الزواليه، باسكو هما ولادهم هذو راهم في البوفوار لا ماجوريتي فيهم وعليهم. بوفوار الحكومه ماشي الكاسكيطه. هادو اللي لو كانت تنوض في الجزائر ولادهم راهم كاع يقراو هنا في اوروبا، كاع لاباس عليهم. فيما تطفر في الزوالي. اما لك انا خويا ما نوضها ما والو. انايا تحاسبوني بخدمه اللي موش قادر يخدم يجي يروح لفرنسا، فرغوها لهم وخلوها لهم، خليها يشبعوا منها يموتوا فيها. وشنو على وجه ربي ما تحرقوش في البابور باسكو ماشي مليح. هذا ما كان. جيسبر الفيديو تاعي تبارطاجا الماكسيموم. هاني حكيت لكم فيها كلش. وغدوه ان شاء الله لايف ديريكت من فيينا. انا راني في فيينا، راني بليتو راني في غراس
راني في كراس باش نتفرج الماتش الايران الجزائر ان شاء الله نربحوهم. حنا ورا الاعلام ماشي ورا لي جوار، كاين لي جوار اللي يستاهلوا كاين اللي ما يستاهلوش. حنا وين تكون الجزائر ليكيب ناسيونال تاع تو الموند، واحد ما يسال فيها، واحد ما يقول لك ما ديروش ولا ما تواسيش، تو الموند كل واحد فينا يدير سيرفيس ليكيب ناسيونال. فوالا دونك غدوه ندير لكم اللايف الناس اللي راهم هنا في لوتريش. قالوا لي قبيل في النمسا هنايا في فيان في العاصمه جماعه راه 10 سنين 11 سنه 12 سنه حابه تتزوج وما حبيتوش تعطوهم باسبور. واش نعاود نولوا الحكايه ولا كيفاه؟ مالك غدوه الناس اللي راهم في فيان ويديبونديو الكونسولا تاع فيان بربي ان شاء الله غدوه نتفرج الماتش يكمل عد ساعه تاع الليل، نرقدوا الى حينا ان شاء الله التسعة قدام القنصليه تاع ليون بفيان بدين الجماعه. ارواحوا اللي عنده مشكل بربي ان شاء الله يحلوا. نهضروا معاهم بالملاحه، انا ما كاينش الملاحه كاين القباح، خلي يعيطوا البوليتزاي تاع لوتريش. انا قلت ما نعرفهاش القنصليه تاع النمسا تاع فيان، مي راهم حكاو لي قالوا لي حقارين. وانتوما بونطوازيتو شوف لا اله الا الله محمد رسول الله. انا الوقت ما عنديش بصح بربي ان شاء الله ننظم الحاله. خلي يديونا واش راح يصير. راح تشكو بيا لابوليس، روح تشكو بيا لابوليس الفرنسيه او الاول فيهم الكازا او دوك يدير الفيديو هذا يقولوا ما مناسي. نو moi je t'ai pas menacé le caisse, toi tu nous as traité des voyous. moi je t'ai juste dit حبط لك السروال. وي انا باللمان سفيان حبط لك السروال. اروح اليوم بصح ماشي تخليني كي نروح نتفرج الماتش ولا تكون في الجيري فاكونس تاع لابتيك. لا كانك راجل وفيك ريحه الرجال وهذه ساميطونه المروكيه ما خلت لك والو، ما عرفناش لا انت الراجل ولا هي. ليسونسيال الا فيك غرام قبل ما تجي عيط لي خويا، عيط لي وتشوف نوريك لي فوايو بلي سرقوا الاعلام ساعه كامل وانت تقول دي فوايو يزون فولي الاعلام، دي فوايو الاعلام ودير قدك يا بغل يا راس الشحم انت لاستومبي. المهم دمتم في رعايه الله وحفظه. خاوتي الجزائريين تحيه الجزائر وتهلاو في بعضكم واليد في اليد. وهادو الناس اللي راهم في البوفوار اللي راهم يحقروا ويسرقوا والرشوه، انتم ثاني بركاونا من الرشوه. لو كان ما يكونش مرتشي الراشي ما يكونش المرتشي، لعن الله الراشي والمرتشي وما بينهما. يما لك انت واحد كيديموندي لك الرشوه راك تشوف في هذه سوا هذه ديريكت سوا بالجنو راك عارف وين بلاصه. واذا كانت امراه بدبزه فاصدر ديريكت ثم طيح تقول لك اعطيني الرشوه. يعني على بالي ديك خطره واحده حلت كونتا وقالوا لها نفس الشيء. مالك الشعب الجزائري حارب الناس كيما هادو. ونقدم تحياتي للناس اللي راهم واقفين على البلاد هذه، الكاسكيطه، الجيش الوطني الشعبي، الدرك الوطني، الشرطه، الحمايه المدنيه. شوف أكن لكم الاحترام للحمايه المدنيه من اعماق الوجدان. تحيه لي بومبي باسكو ديك خطره حصلنا الحمد لله قريب متنا. كي جيت من الصيف من 4:30 تاع الصباح ديماريت حتى اليشير درنا 6 سوايع لي زاكسيدون. شكون اللي كانوا يطبعوا في الطوموبيلات وشكون اللي كانوا قايمين بنا؟ ناس الحمايه المدنيه. تحياتنا الحمايه المدنيه. لا بلوز بلونش الطبه فيهم عليهم خلينا. انا المهم لا بلوز بلونش انا نحترم. الكاسكيطه الخضراء اسمها الجدارميه والعسكر. وزاره الدفاع، وزاره الداخليه الكاسكيطه الزرقاء، والحمايه المدنيه ولا بلوز بلونش، والتعليم بيان سور. سقموا رواحكم تاع التعليم. بون واش راح نزيد لكم؟ هذه هي كملت تحياتنا. تحيه فلسطين. تحياتي الى كل الفلسطينيين خارج وداخل القدس الشريفه. فلسطين عاصمه القدس، بالدم بالروح نفديك يا فلسطين. تحيه الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. وان شاء الله الجزائر ديما عاليه. الجزائر قبل كل شيء وفوق كل اعتبار. تحية فلسطين.